السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير يا رب. معاكم مروة ان شاء الله بإذن الله. في الفيديو هرجع لون الكوتشي اللي انتوا شايفينه على لونه الصريح. هو كنت ببيض كده في الشقة ولونه اتغير جدا، نزل عليه بويا ونزل عليه معجون وباظ خالص، والاسود بتاعه راح وبهت زي ما انتوا شايفين كده. فهبتدي ان انا ان شاء الله احاول ان انا ارجعه اسود صريح زي ما كان، بخامات قليله جدا جدا وبامكانيات والله يمكن كمان اقل من 2 جنيه. يعني احنا كمان ال 2 جنيه دول هناخد منهم جزء بسيط خالص. هوريكم طبعا في الفيديو خطوه بخطوه بنعمل ايه مع بعض. اول مرحله مسكت الكوتشي غسلته غسله حلوه كده، وبرده نفس الكلام، ما طلعش منه البويه والبقع اللي عليه ده. غير برضو قلت لكم ان هو لونه بقي مش لطيف خالص. هبتدي بقى ان انا اشتغل بيه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم كده. مبدئيا كده ده ورنيش خام شفاف. في منه طبعا الاسود وفي منه البني، انما انا احتجت الشفاف يعني عشان خاطر يمشي على كل حاجه. وغطا فاضي خالص هبتدي ان انا استخدمه. وكمان المفاجأة اللي جاية كيس بيكنج باودر. هتستغربوا كيس بيكنج باودر؟ يا بنات كيس بيكنج باودر، وجربوه على ضمانتي. ناس كتير قوي مننا عارف ان البيكنج باودر والبيكنج صودا ليهم فوائد كتير كتير في التنظيف، خاصة تنظيف الاحواض وكده. بيدوا نتائج مبهرة. فان شاء الله باذن الله برضو هيعمل معاكي نتيجه كويسه جدا في ان هو يزيل البقع اللي هي على الكوتش دي ويرجعه اسود زي الاول. بصوا اهو ابتديت ان انا اخد جزء بسيط خالص. يعني بصوا حتى مش كيس البيكنج باودر كله، ده جزء بسيط خالص ما يعديش حتى اي حاجه. وكمان هاخد حته ورنيش زي ما انتم شايفين كده، وهبتدي ان انا اخلطهم كويس جدا مع بعض بالشكل ده كده اهو. طريقة سهلة جدا جدا يا بنات وبسيطة، وان شاء الله تستخدميها يعني وتقولي لي رأيك في الكومنتات. او زي ما انتوا شايفين كده ببتدي ان انا اخلطهم كويس جدا جدا مع بعض. وهتبتدي بقى تجيبي حتة اللي هي قماشة تكون انتي مش تستخدميها يعني خالص. انا عندي حتة قماش كده قطعت منها حتة بسيطة اهو، زي ما انتوا شايفين كده اهي صغيرة خالص. لو ما عندكيش بقى قماش يعني مش تستخدمي قماش او تديري قماش، ممكن لو حتة قطنة عادي يعني مش هتقولك لأ. وهبتدي بقى ان انا ايه، هاخد حتة بسيطة خالص من المعجون اللي انا عملته ده بصوا. وهبتدي ان انا ادعك الكوتشي كويس جدا بقى، تخشي في الحروف وتخشي في الزوايا اللي داخله. كل حاجه ان شاء الله هتنضف باذن الله زي ما انتوا شايفين كده بصوا. وادعكه كويس جدا. الموضوع مش محتاج منك اي حاجه، لا وقت ولا مجهود. هي كلها بس 5 دقايق واقل من 5 دقايق كمان، وان شاء الله تخلصي بسرعه ان شاء الله ويطلع معاكي نتيجه ترضيكي. بصوا زي ما انتوا شايفين الاسود ما شاء الله عليه. يعني كل اللي قدام ده اللي كان ابيض، والنقط اللي كانت طالعه من البويه وكده كلها بصوا اختفت تقريبا خالص بصوا. ورجع الاسود بتاعه حلو جدا يعني مقارنه باللي جنبه. لا هو مفيش وجه مقارنه خالص. هبتدي برضو ان انا امسك الفرده التانية وهبتدي ان انا اعملها بنفس الطريقه كده اهو. طريقه سهله وبسيطه زي ما قلت لكم، وامكانياتها بسيطه جدا بالشكل ده كده. بصوا مجرد ما بتحط البيكنج باودر والمادة اللي هي بتاعة التنظيف هتلاقيها بصوا طلعت بسرعة جدا جدا. طبعا المعجون ده فيه منه اللي هو اللي انا استخدمته فيه منه الوان، يعني فيه منه اسود وفيه منه البني، لكنه ده ورنيش شفاف اهو. بصوا ابتدى ينضف معايا اهو بالشكل ده. كل الابيض اللي كان فيه خلاص يعني تقريبا كله خلاص، يعني ابتدى يطلع معايا في الفوطة زي ما انتوا شايفين كده اهو.
بصوا يا بنات، كل الحاجات اللي كانت فيه طلعت اهي. هبتدي بقى ان انا اعمل ايه عشان خاطر برضو يديني اللمعان الحلو. الورنيش العادي خالص الاسود ده اللي بيتباع في الازايز. هتبتدي بقى ان انت تديله لمعه حلوه كده عشان خاطر يعني ايه يدي حاجه لمعه زياده. بصوا اهو، ده ورنيش عادي جدا، لونه اسود عادي خالص. تبتدي بقى ان انت تلمعي الكوتشي بتاعك بالشكل ده كده. طبعا ده كوتشي جلد، فطبعا الورنيش هيبقى بالنسبه له حلو جدا اهو زي ما انتوا شايفين كده. الاسود بقى ما شاء الله لمع خالص. وطبعا مفيش وجه مقارنه، انتوا لو حطيتوه اول فيديو مع الشكل دلوقتي مفيش وجه مقارنه، حرفيا نتيجه مبهره. النتيجه ترضيكي وما خلفتنيش لا وقت ولا مجهود. او بالشكل ده كده. طبعا لازم تفرشي وتحتيكي جرنان عشان خاطر برضو لو نزل منك اي حاجه اي خامات ما تبهدلكيش المكان اللي انت بتعملي فيه اهو. بصي يا بنات، باسود صريح حرفيا يعني. يمكن كمان الكاميرا ظلماه خالص، هو في الطبيعة اسود اسود. واسود كمان الحلو اللي هو بيلمع دوت. هسيبه بقى ينشف وهمسك الفردة التانية وهعمل نفس الكلام. انا بوريهولكم اهو، بص شكله عامل ازاي. وكمان التاني برضو هديله وش تلميع كده اهو. بوريكم شكله يا بنات عامل ازاي. والله طريقة حلوة جدا وسهلة وبسيطة ومش مكلفة، وعلى ضمانتي جربوها ومش تندموا خالص. ادي شكل الفردة التانية، بصوا هي كمان لمعت وبقت زي الفل اهي. فيديو سهل وفكرته سهلة جدا وبسيطة ومش مكلفة. وده شكل الفردتين اهو، هوريهولكم بعد ما خلصت خالص. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تضغطوا لايك وتفعلوا زر الجرس لو انتم مش عندي. وشكرا ليكم والسلام عليكم، واستنوني في افكار جديدة. سلام عليكم.